بس اريح صدره من قدام. هاك هيثم طلع بحالك. طالع ايده الثاني. طالع لي ايديه الثاني، لا تدوسون عليها شوي. محمد هاي الطاسه ابو حاتم. بوزايه فوق ظهره. لا تدوسون عليه، لا تدوسون على الزاوية. تفضل تحت. بالباس ابو حاتم، بالباس. عطوا عطوا عبي عبي. مين هاد؟ ابوك طالما في امور تمام. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. انت مين صاحبي؟ امك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله.